لو سمحتي عرفينا عن حالك. عن الأستاذ رمضان مبروك أبو العالمين حمودة. اسمي سلمى عساف، بحب ألون وأرسم وأعمل كتير أشياء. مين لعبتك؟ اسمها فالنسيا، كتير بحبها. يعني ليه سميتيها فالنسيا؟ يعني مثلا كان ممكن تسميها عبير، عفاف، رباب، فوزية، فردوس، من ابتهال، أمل. من الآنسة أمل ربة الصون والعفاف. بتعرفي تحكي جملة لو قلت لك إياها بسرعة تعيديها وراي؟ آه. أرنبنا في منور أنور وأرنب أنور في منورنا. كتير بسرعة. أمي بتسلم عليك وبتقول لك مليني واحدة واحدة. أرنب أرنب أحب يحب واحدة واحدة. البطاطا. زر بطاطا إيه؟ دي حتاكل زر بطاطا. البطاطا و التفاح. واحدة واحدة. إيش رأيك في أزمة انتهاء الموارد الطبيعية؟ فين السؤال؟ فين السؤال؟ إيش رأيك في أزمة انتهاء الموارد الطبيعية؟ أنا تعيد السؤال. فين السؤال؟ ما بحب يعني أي إشي يصير فيها إنه يعني حدا يخلع، حدا يخلع، حدا يخلع إشي منها. أنا ما بحب، أنا بحب الطبيعة تكون زي ما هي دايما. بسم الله ما شاء الله. ساعات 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 بضايقني، ساعات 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 بشتاق ليوم عشته وأنا صغير، لشكلي قبل ما اتغير. انت متحمي بتعملي شعرك 3 زومات ولا زومين ولا زوم واحد؟ فيها ايه يعني لما يستحمى؟ ما انت عارف ان حازم اخويا طول عمره بيموت في النظافة. انا لما بدي اتحمم يعني مثلا امبارح تحممت، برجع بدي اتحمم بس بعمل zoom واحد، بس لما اكون يعني وسخة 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 بعمل 3 zoom. ويا ريته بينضف يا اختي، والله لو استحمى كل ثانية ما حينضف ابدا. لما تكوني وسخة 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 تعملي 3 zoom. انت عندك اخ twin توأم صح؟ ايش اسمه؟ راشد. انا راشد. مين اكبر؟ مين اجى قبل الثاني؟ راشد اجى قبلي ب5 دقايق، انا اطول منه. انا اللي نفسي اسالك سؤال. اسال وانا جاهز للرد. انت قصير ليه؟ رباني. انا كثير حابة فستانك. مين نقالك؟ مين ال stylist تبعك لو سمحتي please قولي لي؟ بس الصراحة الصرف باين باين. كل عيد ميلادي بختار انا بدي اياه، مش ماما بدها اياه. لا الا ال fashion، ما اقدرش اثق في ذوق اي حد الا نفسي. لا ما واضح طبعا. سلمى، الملوخية بتتغمس تغميس ولا بتتاكل بالرز؟ صفحة الملوخية؟ صفحة الملوخية مش ممكن، دي صفحة الوفيات يا ليلي. بتاكل بالرز. طب واللي بده يغمسها تغميس؟ أنا بحب الملوخية بس مع الرز. التمغيس تمغيس تمغيس تمغيس. شو ماله شو ماله شو ماله؟ مش كتير أنا بحب تمغيس؟ لا التمغيس مش منيح. لا الرز أذكى. حشربها. طب خليلي شوية. البؤساء. بتحبي العرايس أنا بعرف. أنا بحب العرايس كتير، بموت عليها. أنا كمان كتير، مع عصرة ليمونة فلة. بتعملي هيك فلة فلة زي الملايكة ما تشوفها ورداية تحلم تقطفها. سندوتشات كده، جبنة رومي كده وجبنة بيضة وحلاوة ولانشون وروز بيف. احكي لي سر عمرك ما حكيتيه لماما. أكثر سر ما حد، بس وطي صوتك عشان ما حدا يسمعنا. صوتك يعلى قمر صناعي صورنا، حد يتصنت علينا حيتقبض علينا احنا الثلاثة. مرة ما قلت لأمي إنه راشد لعب بال PlayStation على الساعة 1 الصبح. عمرك ما حكيت لي ماما، بس حكيتي على التلفزيون عادي. يا الله، وانا يهمني. لما تصيري مليونيرة شو الوضع؟ وانا ويايا بعيش زي المليونيرات، احلم وانا معيش ملعنش الازمات. 46 47 48 49 50. بعطي للمصاري لأمي وأبوي طبعا، بس أنا بس بعطي لأخوي، بس أنا بحب إنه مصاري كلهم لحالي. كانوا بيصيروا أحلى لو كان جنبهم جائزة الترضية. Thank you so much، أنا كثير مبسوطة إني عملت معك هاي ال interview. You're welcome. احكي bye. احكي bye bye، هاي كاميرتها، احكي bye.